هاي بنات، ويلكم باك تو ماي شانل. فيديو اليوم راح اقول لكم شلون اشيل مكياجي. طبعا تكلمت بهالموضوع اكثر من مره بسناب شات، بس قلت ليش ما اوثق الموضوع هني بقناه يوتيوب. فهذا الفيديو راح يكون بس عن شلون ازيل المكياج وشلون احط عنايتي الليليه. يعني هذا الروتين اسوي قبل لا انام. طبعا انا لان يومي حيل طويل، فقليل ايام تصدف اشيل فيها الميك اب مثلا والله الساعه 4 وقاعده اطالع التلفزيون، لا، ساعات مثلا ارد الساعه 9 بالليل، فاضطر ان امسح الميك اب واحط عنايتي واروح انام وبس. يلا خلينا نبلش. اول شيء طبعا راح اشيل الرموش. في بنات يقولون حطي عليها مزيل مكياج وما ادري شنو. بصراحه انا دافعه برموشي فلوس واجد، فما راح اخربهم مزيل مكياج، فراح اشيلهم كذي. اساسا يعني صبغي ترى ديو، ف يعني ما يقطع الرموش حيل، اوكي، لانه ما في صمغ رموش ما يقطع، في صمغ رموش يقطع شويه. طبعا يفترض ان بعد اشيل عدساتي عشان انظف، بس بما اني قاعد اصور لكم فما اقدر اشيل عدساتي لانه اصلا ما اشوف. يعني اذا شلتهم يمكن يطلع الفيديو بنتيجه انا ما احبها، لان انا ما كنت اشوف، فراح اخلي عدساتي لاسباب طبيه. اوكي. بعدها راح ازيل ميك ابي بهذا. حطيت لكم بنات طريقه شلون تطلبون من بوتيكات منزلين الست هذا من 3 عنايه للبشره ومزيل، كلهم من لانكوم. طبعا لانكوم يعتبر من الاشياء المفضله صراحه بالنسبه لي حق عنايه البشره. فراح ابلش بهذا اللي صاير كذي كنا طبقتين. ليش احبه؟ لانه ما ينشف المنطقه هذه حيل، وانا كون هذه المنطقه تخطط عندي واجد وفيني وسواس من انه لما اكبر راح يصير فيها تجاعيد، فدائما احب استخدم اشياء فيها زيت. وعاده اغلب مزيلات الميك اب اللي فيها زيت لما احطها يقعد هني يحبب عندي بالخد، فهذا بالنسبه لي معتدل جدا حق البشره الدهنيه. فان شاء الله يناسبكم البشرات الدهنيه، بما انه ناسبني اتوقع راح يناسبكم، لان انا بشرتي حيل دهنيه ومن اي شيء يتحبب، فمع هذا الحمد لله ما حببت. وهم بعد حق البشرات الجافه ممتاز جدا لانه في طبقه دهن. المهم فراح اخذه، اوكي، وشوفوا شلون يشيل حتى الكحل الازرق الاسود الابيض، عجيب. راح احط بقطنه. طبعا هذا القطن المدور اشتريه من الجمعيه تقريبا 300 فلس شيء كذي، اوكي. وابدا امسح. راح امسح عيني. شوفوا شلون يشيل كل شيء. يا عدستي، شي احب اشيل عدساتي. طبعا بالعاده قطنه واحده تكفيني، بس بصير دربه وياكم فبحط قطنه ثانيه. واحلى ما فيه حتى لما يدش داخل العين كلش ما يحرق. شايفين الكحل الازرق شلون راح؟ فعشان كذي انا حيل احب هذا المزيل، يوخر كل شيء حتى الكحل الاسود. بغى ينقد. وبكذي طاعوا الكحل الازرق شلون اختفى. انزين، بعدها راح استخدم هذا المزيل هم بعد من لانكوم. طبعا الفرق هذا عن هذا ان هذا كريمي، هذاك نص محلول فاخف، ولان هذا اثقل من هذاك فاحب استخدمه حق شفايفي بس، وامسح فيه شفايفي. لانه دائما لما احط حمرة اللونج لاستنج، تعرف اللي المات اللي تقعد، اللي نفس مالت انستيزيا وشنو اسمه الثاني، كلر بوب، سوالف هذه ولايم كرايم، تقعد وتشقق الشفايف. فضروري انكم تمسحونها بشيء كذي كريمي. ممكن بعد اذا حابين تتاكدون انه ما في شيء بعينكم نهائي تحطون بعد هذا على قطنه وتردون تمسحون، بس انا بالنسبه لي المنطقه كذي كافيه ونظيفه. انزين، الحين عقب ما شلت ميك اب عيوني وعقب ما شلت ميك اب شفايفي راح استخدم هذا الغسول. هذا الغسول ايش كثر ناري اموت عليه. يعني هذا لو يخلص يعني ممكن اسوي انتفاضه بس عشان اجيبه. هذه الماركه اسمها لاروتشي بوسي، وإيفاكلار بالذات مخصصه بس حق البشرات الدهنيه. حتى شنو حاطين العنايه بالبشره الدهنيه بالصيدليات باوروبا رقم 1، فهو صج افضل غسول حق البشرات الدهنيه اللي نفسي وحيل
دهنية. عندكم بعد منها غسول حق البشرات الجافة، للأمانة ما جربته حق البشرات الجافة، بس يمكن لأن فعاليته حيل حلوة حق البشرة الدهنية فيمكن يطلع بعد حلو حق البشرة الجافة، ما أدري، جربوا هذا الشيء. المهم راح أحط الحين غسول، راح أغسل وجهي فيه. طبعا أنا أحب أغسل وجهي مرتين، المرة الأولى أحب أحط بس بإيدي وأفرك لين يطيح الميك اب كله. المرة الثانية أحب أحط الغسول على فرشتي الكلاريسونيك. هذا الكلاريسونيك تحصلونها بسيفورا. شكرا، قاعد ينزل على إيدي وهدومي. كنت أفكر أسوي لكم إياه بالحمام، بصراحة خفت على كاميرتي من الماي. عموما هذه بعد شريتها من سيفورا، يعني أحلى استثمار بحياتي الفرشة هذه. أوكي أنا معاكم سعرها غالي ب50 دينار أو 55، بس والله تسوى كل فلس، لأنه ما خلى بشرتي كذي إلا هالغسول وهذه. يعني لو أوريكم بشرتي قبل، شوفوا فيديو عنايتي ببشرتي، حطيت لكم صورة قبل بشرتي شلون كانت، كان في حب تحت الجلد، وكنت أسوي تخيلوا تقشير، وكان الجلد كذي يطيح على جتوفي. عقب ما استخدمت الكلاريسونيك تماما استغنيت عن التقشير. يعني حتى قمت أسوي تقشير من وين لوين، يمكن بس قبل العيد مرتين بالسنة بس. وأحب أستخدم هذا الراس حق السنسيتيف سكين. فالحين بروح أغسل وجهي أول شيء بهذا، وبعدين برد أغسل وجهي مرة ثانية بهذا وهذا، وأرد لكم أقول لكم شنو أحب أستخدم كترطيب قبل النوم. وكذي غسلت الميك اب. أحلى شعور بالدنيا إني أقعد وجهي نظيف، لأن توني مغسلته وفاركته، فشي هو يتحسس عن بشرتي حيل حساسة. المهم الحين راح أبدأ أحط عنايتي. طبعا قلت لكم إن ست لانكم مكون من 3. ممكن إذا بتقعدين العصر يعني غسلتي ميك ابك الظهر وما تبين تنامين، ممكن إنك تحطين هذا تونر خالي من الكحول، مرطب خفيف، يصلح حق البشرات الدهنية. ممكن تحطينه وتقعدين، ممكن تحطينه حتى قبل الميك اب، كيفكم. هذا ساعات إذا حسيت إن بشرتي حيل دهنية مو محتاجة كريم مرطب أحطه وأحط فوق الميك اب. فهذا تونر إذا حابين تستخدمونه، بس هذا أنا ما راح أستخدمه الحين، لأن الحين راح أبلش بعنايتي الليلية. والحين أصلا تدرون الساعة كم وأنا قاعد أصور لكم؟ الساعة 11:30 بالليل. فراح أحط عنايتي الحين وراح أسكر الكاميرا وراح أنام. فراح أبلش بهذا. هذا كريم مرطب حق العين، يعني مو بس بعد مرطب، هو أنتي ايجينج حق العين، حق كل البنات اللي عمرهم 30 وفوق يبدون يحطونه. بس طبعا أنا مو عمري 30، أنا عمري 23، بس يقولون عادي إنه ترى تقدرون تبلشون من 20. وأنا فيني خوف مو طبيعي من الأنتي ايجينج، التقدم بالسن، حيلة حاتي بشرتي ولازم أعالج هذه المشكلة. لأنه يعني شوفوا أوبرا مثلا، ولا شوفوا ذا كارداشيان، أحس التجاعيد عليهم حلوة، بس أنا ما أدري ليش خايفة من هالشيء. الزبدة إن هذا الموضوع لازم أعالجه. فهذا يضيء المنطقة وينورها ويرطبها. وعموما أي ترطيب بالدنيا هو يعتبر أنتي ايجينج أو حتى حماية من الشمس، لأن أنتوا قاعدين تحمون الأنسجة الدهنية والخلايا اللي بوجهكم. كثر ما ترطبون بشرتكم وكثر ما يجف فيها الدهن، كل ما طولت بالعمر أكثر، عرفتوا؟ فراح أحط الحين هذا حوالين عيني، أحطه على الجفن كله. وطبعا هذا بنات بعد موجود بالبوتيك. لاحظوا بعد كريم ترطيب العين هم بعد من لانكم، لأنه صدق حيل أحب ماركة لانكم. ذكرني بأمي، يعني أمي قبل ترى كانت واجد تستخدم لانكم، وتخيلوا ما كانت ترضى إن أحط من ميك ابها، وكنت أموت على ريحة ميك اب لانكم. وللحين مكياجهم في ريحة إذا تلاحظون. عاد الحين لما شركة لانكم تدزلي منتجات، طبعا الموضوع مو دعاية، بس مرة من المرات، هذا ترى كله لانكم ما دزولي، دازلي أصلا ست ثاني. فمرة دزولي مجموعة اللي قاعد أقول حق أمي شفتي الماركة اللي حرمتيني منها قاعدين يدزوا لي اياها الحين. وبعدين راح استخدم هذا بالنسبة لي افضل عناية ليلية بالنسبة لي حق البشرة الدهنية، شيء روعة. وانا تكلمت عنه قبل هالمرة،
انصدمت إن في بنات بشرتهم مو دهنية واستخدموه، قام يقشر، قام يطلع لهم نمش لما يروحون الشمس. طبيعي لأن بنات أنا حرصكم اللي بشرتها مو دهنية لا تقرب من هذا الروتين، لأن هذا حيل فعال وقوي حق البشرات الدهنية. فصج ديروا بالكم. وطبعا ضروري بنات تستشيرون إذا عندكم أخصائي بشرة أو دكتور بشرة، تستشيرونه، لأن أنا ترى مو دكتور بالنهاية. ولا تسمعون أي أحد ينصحكم ببشرتكم، لازم تستشيرون دكتور. للأمانة أنا عندي دكتور أحب استشيره، وترى دكتور علاء الطباخ هو اللي نصحني بهذه الشركة لاروتشي إيثاكلار. أول شيء نصحني بهذا الغسول، وبعدها اكتشفت إن عندهم هذا كريم نار. فأحب دائما أمشي بوصفات دكتور، لأن يعني هذه بشرة، يعني هذه مفتاحك حق الدنيا، فلا تلعبين فيها. شكو مفتاحك حق الدنيا؟ لا تجون لا تحمسين. انزين بعدين بس شي خلاص حطيت هذا الكريم. لاحظوا حطيته بالمناطق الدهنية، على الخد، على الخشم، الحنج. الحين راح استخدم هذا المرطب. هذا المرطب اسمه كيوفي، هم بعد تحصلونه من الصيدليات. هذا تحصلونه من الصيدليات، هذا بعد تحصلونه من الصيدليات. كيوفي بنات على فكرة هذه الماركة روعة حق البشرات الجافة، لازم تجربون كريماتهم، حتى الغسول مالهم بعد حلو. فبس كذي اكون مستعدة حق النوم. حق اللي يسألوني يقولوا لي شفايفك ليش وردية، لان انا دائما احب ارطبهم. فبس كذي خلصنا مو لوك خلصت معاكم روتين بشرتي وشلون احب اعتني ببشرتي، شلون انظفها. ان شاء الله فاتكم. لا تنسون بنات اغراض لانكم كلهم راح تحصلونهم بوتيكي، بس اللي مختارتهم. وبس ثانك يو بنات فور واتشنج. اشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي.